إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة طيور الزينة في كل مكان، أهلا بكم في الفيديو الأسبوعي لتقرير وحالة سوق السيدة عائشة اللي بنجيبه لكم كل أسبوع. في البداية بفكرك لو انت ضيف جديد عندي ياريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة اللي بننزلها. قناتنا خاصة ان هي بتجيب لكم أسعار العصافير كل سوق وحالة السوق، وكمان بتفيد المربيين في التربية بالطرق الصحيحة للتربية. فياريت ما تبخلش لا بالاشتراك في القناة ولا بلايك على الفيديو. وما طولش عليكم ونبتدي تقريرنا النهاردة بحالة السوق. النهاردة كان السوق زحمة جدا، وكان اللم احنا كنا ونزلنا لكم يوم الخميس فيديو عرفنا لكم فيه ايه الحاجات اللي هتتلم، وقلنا لكم اللم هيبقى على الكوكتيل بس، وان معظم طفرات الاسترالي مش مطلوبة في اللم من التجار، وقلنا لكم ان اللي مطلوب في الكوكتيل هو الكبير بس، حتى الشباب والزغاليل مش مطلوب. الطلبية اللي مطلوبة من التجار اليومين دول هي الكوكتيل كبير بس، كبير مش شباب. وبالنسبة للعصافير الاسترالي ما كانش مطلوب خالص الزغاليل، ولكن كان في بعض التجار بيلموا اللقصص الكبيرة ولكن لم خفيف جدا. وبالنسبة للعصافير الفشر ما كانش مطلوب نهائي من التجار ولا كان في لم عليه خالص بالنسبة للتجار. اما الروز فكان في لم عليه خفيف، ولكن الروز ما كانش بيتلم فيه لا الالوان ولا الاخضر. وطبعا كده يعتبر برضو السوق مش كويس، برغم ان في ناس كتير نزلت السوق، ولكن السوق مش هيحصل له انتعاش غير ما يبقى بيتلم الاسترالي والفشر والروز والكوكتيل يبقوا بيتلموا، وكمان يبقى بيتلم الصغير والكبير. في الحالة دي الاسعار هتتحسن وكمان هيبقى فيه انتعاش في السوق. ولكن طول ما الاسترالي وان اللم متوقف على الكوكتيل بس هو اللي الناس ملاحظاه، فهيفضل السوق وحش وهيفضل اسعار الاسترالي في الارض. وانا قلت لكم الحاجات اللي بتتلم عشان اما اقول لكم اسعار الحاجات اللي بتتلم دي اسعار اللم من التجار. اما بالنسبه لاسعار الحاجات اللي انا التانية، الطفرات التانية اللي انا قلت لكم ان هي ما بتتلمش، فالاسعار دي اسعار التداول واسعار البيع بين الغواة وبعضها. ويلا نروح للاسعار ونبتدي باسعار الاسترالي كالعادة. والاسترالي كان النهاردة الكبير ب60 جنيه وب65 جنيه، اما الصغير فكان 45 جنيه. بالنسبة للعين الحمراء فالعين الحمراء كان النهاردة ب55 جنيه وب60 جنيه الصغير، والكبير كان ب80 وب85 جنيه. والفالو كان الجوز الصغير بيعمل 130 جنيه والكبير كان 150 جنيه، والجولدن فيه كان بيزيد حوالي 20 جنيه سواء في الزغاليل أو في الكبير. بالنسبة لطفرة التكساس الجوز الصغير بيعمل 120 جنيه والكبير 150 جنيه. بالنسبة للتركيبات، تركيبات الريمبو كان الجوز الصغير بيعمل 130 جنيه والكبير كان 150 جنيه. أما الريمبو فبداية مستوياته كان الجوز الصغير بيعمل 300 جنيه والكبير كان بيعمل من 500 ل 550 جنيه. وتركيبة الشكري برصاصي كان الجوز الصغير منها بيعمل 400 جنيه والكبير كان بيعمل 650 جنيه. والبلاك وينج كان الأخضر فيه بيعمل 700 جنيه الصغير والكبير كان بيعمل 1000 جنيه. أما البلاك وينج الأزرق فكان بيعمل الجوز الصغير 1000 جنيه والكبير 1400 1500 جنيه. والشوش والكركات في الاسترالي كان الجوز بيعمل 120 جنيه الصغير والكبير 150 جنيه. اما الفلل فالصغير فيها الفلل العادية كان الصغير بيعمل 250 جنيه والكبير 350 جنيه. واللاتينو والالبينو في الفلل كانوا تقريبا نفس السعر، 450 جنيه الصغير والكبير 650 جنيه. بالنسبة للاسونجات الفلل فالاسونج الفلل كان الصغير بيعمل منه 450 والكبير 650، ده بالنسبة للون الابيض. اما اللاسونج الاصفر فالصغير بيعمل 700 جنيه والكبير بيعمل حوالي 1000 جنيه. والتركيبات في الفلل الصغير بيعمل 600 جنيه والكبير بيعمل 900 جنيه. وتركيبات الشكري برصاصي في الفلل فالجوز الكبير الشغال منها بيعمل 2000 جنيه اما الصغير بيعمل حوالي 1300 1400 جنيه. اما الريمبو في الفلل فالريمبو في الفلل بداية مستوياته الجوز بيعمل 1500 جنيه بالنسبة للزغاليل والكبير بيعمل حوالي 2000 جنيه، بيبتدي من 2000 جنيه. ونصاص الانجليزة كان الجوز الكبير منها بيعمل 400 جنيه اما الصغير فبيعمل 250 جنيه. اما الانجليزة اللي بداية مستوياتها نقول عليها انجليزة فالجوز منها بيعمل الصغير 1500 جنيه والكبير بيعمل 2000 جنيه، وبقول لك بتبتدي من كده.
ودي يا شباب كل اسعار الاسترالي، طفرات الاسترالي المتداوله في السوق. نتنقل بقى لاسعار الكوكتيل، وانا جايب لكم في اسعار الكوكتيل سعر الكبير وسعر الصغير، ولكن التجار كانت بتلم الكبير، يعني الاسعار الكبير هي اللي كان بيتلم بيها، اما الصغير فكان تداول بين الغواء وبعضها، والناس اللي بتشتري عصافير كانت بتبيع وبتشتري بالاسعار دي بالنسبه للصغير، ولكن التجار ما كانتش بتاخد الا الكبير. والكوكتيل الحبشي كان الجوز الصغير منه بيعمل 130 جنيه، والكبير كان بيعمل 210، والفون كان نفس سعره تقريبا. اما طفرة الايزابيل في الكوكتيل فالصغير بيعمل 250 جنيه، والكبير بيعمل 320 جنيه. المصبع كان بيتلم بنفس اسعار الايزابيل، بيتلم معاها 250 جنيه الصغير، والكبير 320 جنيه. اما اللاتينو في الكوكتيل فكان بيتلم الصغير 300 جنيه، والكبير كان 420 425 جنيه. بالنسبة للوايت فيس الرمادي فالجوز الصغير منه بيعمل 300 جنيه، والكبير بيعمل 450 جنيه. والإيزابيل في الوايت فيس بيعمل 400 جنيه، والكبير بيعمل 550 جنيه. والمصبع نفس السعر برضه 400 جنيه الصغير، والكبير 550 جنيه. بالنسبة لطفرة الألبينو كوكتيل فالجوز الصغير بيعمل 1000 جنيه، والكبير 1600 جنيه. ودي أسعار طفرات الكوكتيل اللي موجودة في السوق. نتنقل بقى لأسعار الرز، وكان الأخضر مش مطلوب، ولكن الأخضر نفس أسعار الألوان بالنسبة للبيع تداول، والأخضر بيعمل 200 جنيه، والكبير بيعمل 300 جنيه. وبالنسبة للاتينو روز، اللاتينو روز كان الصغير بيعمل 300 جنيه، والكبير كان بيعمل 400 جنيه. والألبينو روز كان الصغير بيعمل 600 جنيه، والكبير كان بيعمل من 900 ل 1000 جنيه. بالنسبة للأوبلاين أورنج فكان الصغير منه بيعمل 650 جنيه، والكبير كان بيعمل 1000 جنيه. ودي برضو أسعار الروز اللي موجود في السوق. نتنقل بقى للفشر، والفشر مش مطلوب في السوق خالص، ولكن كان أسعاره في السوق الأخضر كان بيعمل 200 جنيه الصغير، والكبير كان 300 جنيه الكبير. والألوان برضو كانت نفس سعر الأخضر أو بتزيد 20 جنيه في الجوز الكبير الشغال. كان الصغير بيعمل 200 جنيه، والكبير من 300 ل 320 جنيه. بالنسبة للاتينو فيشر كان الجوز الصغير بيعمل من 400 ل 450 جنيه، والكبير من 600 ل 650 جنيه. اما الالبينو فيشر فالجوز الصغير بيعمل 350 جنيه، والكبير 550 جنيه. ودي برضو اسعار الفيشر اللي كان موجود في السوق. نتنقل بقى لعيلة الفينش، نبتدي بالزبرة. والزبرة كان الجوز الكبير بيعمل 75 جنيه، اما الصغير فكان بيعمل 65 جنيه. والزبرة الفراولة كان الجوز الصغير بيعمل 80 جنيه، والكبير كان بيعمل 100 جنيه. بالنسبة للكناريا فالجوز الصغير منها بيبتدي من 400 جنيه، والكبير من 600 جنيه. والحسون الجوز الكبير منه بيعمل 400 جنيه، والصغير بيعمل 300 جنيه. بالنسبة للجولدن فينش فالجولدن فينش الأخضر وأقل مستوى فيه الجوز الكبير بيعمل 1500 جنيه. نتنقل للجاوة، والجاوة الأبيض الجوز الصغير منه بيعمل 300 جنيه، والجوز الكبير بيعمل 400 جنيه. أما الحبشي فيها فالصغير بيعمل 250، والكبير بيعمل 350 جنيه. والفون بيعمل 350 جنيه في الصغير، والكبير بيعمل 550 جنيه. بالنسبة للسيلفر فالصغير منه بيعمل 250 جنيه، والكبير بيعمل 350 جنيه. وعصفور المدبوح كان الصغير منه بيعمل 180 جنيه، والكبير بيعمل 250 جنيه. أما اليمام الماسي فالجوز الصغير منه بيعمل 250 جنيه، والكبير 350 جنيه. وعصفور المينا الجوز الكبير منه بيعمل 250 جنيه، والصغير بيعمل 130 جنيه. ودي أسعار العصافير اللي موجودة في السوق. نتنقل بقى لأسعار البغبغانات، ونبتدي بالذرة الهندي واللي أسعاره ارتفعت الأيام اللي فاتت هو وكل البغبغانات. والذرة الهندي كان الجوز الكبير الشغال منه بيبتدي من 4000 جنيه، أما الصغير فكان بيبتدي من 2000 ل 2200 جنيه. والذرة الأمريكي الجوز الكبير الشغال منه بيعمل حوالي 13000 جنيه. أما بغبغان القاسكو الأفريقي وده الأهم والأشهر فالحتة التفريخ المصري منه بتبتدي من 14000 جنيه، وطبعا سعرها بيزيد وبيختلف حسب عمرها وحسب تدريبها. دي برضو كل البغبغانات اللي كانت موجودة في السوق بمتوسط أسعارها. وبكده فيديو النهاردة خلص. أتمنى أكون فدتكم بالمعلومات، وما تنساش اللايك على الفيديو والتعليق عشان تشارك معنا في السحب، والاشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتش. شكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.